السلام عليكم حال شباب، معكم شركيات شركة كيف جايكم فيديو جديد. طبعا شباب اليوم رح نلعب مع بعض لعبة Star Wars الجديدة. طبعا مثل ما بتعرفوا انا مو مهتم ب Star Wars، ما اشوف افلام Star Wars او يعني ماني متعمق بقصة Star Wars. ما اعرف ليش الناس اصلا يحبوا Star Wars، شغل فضاء وخيال وهالكلام الفاضي. طيب اظن وصلتكم النكتة، انا عاشق لسلسلة Star Wars. عندي figure، عندي figure تاني لسه، تي-شيرت ل Star Wars، أوب أوب أوب. okay، T-shirt ل Star Wars، poster لاخر فيلم. عاشق للسلسلة بشكل جدا كبير، والحين جدا متحمس اني افوت والعب اللعبة. اللعبة اللي شاف اخر فيديو عملته، فيديو ال top 5 العاب، شركات العاب سوت قرارات ادت الى مصايب، حكيت عن Star Wars انه كيف اخر لعبه لهم جدا خرافية اللي هي اليوم اللي راح نلعبها مع بعض، اللي هي Star Wars Jedi Fallen Order. لعبه فقط story، فقط طور قصة، ما فيها اونلاين، وطور القصة جدا متعوب عليه. في خليط بين العاب Tomb Raider و Uncharted من ناحية الميكانيكية وغيرها. والشيء الحلو انه شركة EA اعطوني كود للعبة زيادة عشان اسوي عليه giveaway لكم. اذا حابب تفوت بفرصه الفوز على كود للعبة Star Wars Jedi Fallen Order على ال PlayStation 4، كل عليك تسويه ادعم الفيديو بزر ال like، اشترك في القناة، واترك اي تعليق في حسابك على الانستغرام، تويتر، او حتى ايميلك عشان لو فزت اقدر ارسل لك الكود. فيلا خلينا نلعب اللعبة مع بعض. okay شباب، بدأنا ال story mode. ابي اعرف وين بالضبط حقبة اللعبة، وهل إلها علاقة بالافلام او لا. اظن حاليا ال cutscene المفروض نعرف. okay، غناء غريب نوعا ما. Stormtroopers؟ لا. هذا البطل حقنا؟ okay. والله ذوقك بالاغاني خايس يا خوي. ذوقه بالاغاني تعبان. هذا البطل؟ okay، واضح انه البطل تبعنا عبارة عن البطل عبارة عن مصلح، مصلح طائرات. Okay. All right. Let's go. Get to work. okay، بينا نصلح له شيء. I'm right behind you. okay. okay، ال movement مبين انه كويس. اللي شايف فيلم او مسلسل جوثم، شو اسمه، أوه، شو don't worry، مسلسل جوثم في شخصية الجوكر بالمسلسل، فالشخصية البطل هون اللي مسوي دوره هو نفس الممثل اللي مسوي دور الجوكر. okay، يبيني اتسلق صح؟ فلازم ارقد من ورا بهالشكل واقفز صح؟ اي والله صح. You look at that. A separatist ship. Haven't seen a Lucre Hulk in ages. Yeah. Ages. Breaking her will be big money. All right, let's go. Graphics اللعبة والموسيقى وكل شيء إلى الآن جدا رهيب. واضح إنها راح تكون رحلة جميلة. هي هي نعم نعم نعم، تذبحيك أنت. okay، كيف أطلع لك؟ كيف أطلع لك؟ ظن هنا؟ لا. من هنا صح؟ وين رايح؟ شو see you there؟ هي نعم خوي، والله هذا من النوع الوسخ اللي فهمت علي، اللي خلاص سوى اللي يبيه ويلا دبر امورك. اي okay يلا مع السلامة. وين طيب؟ من وين اطلع؟ من وين اطلع؟ اوه ممكن ما في اطلع، ممكن انزل هنا صح؟ ولا راح اموت؟ الحافظ الله بس. اي والله صح، لا ما راح نموت. كفو. اوه skating والله الوضع. ايه ايه ايه. This barge immediately. You are not approved trash. كل زق لا تسب. Trash. Just not approved trash. يعني يقول لي علي انا زبالة غير موافق عليها، يعني مو زبالة وكويسة، لا زبالة غير صالحة. ايوه لا هاي حركات Uncharted. اجي هنا وامسك بالحبل يا okay. اوب اوب اوب. ايوه. لغة فضائيين. okay والله اللعبة فيها كثير ميكانيكيات من العاب تانية حلوة، معظمها Uncharted الى الان. You too. Don't get yourself okay killed. شوي That's the شوي idea. شوي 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 شوي. والله المنظر تحت يخوف. كمل كمل يا وحش. ايوه فيران، فيران بالفضاء، شو جابهم؟ okay هاي صعبة، بس لا والله مو صعبة. خلاص ليش اخوف نفسي وصعب الامور؟ okay بعدين وين، بعدين وين؟ okay اظن انط على اليسار. اي والله لا، انط هنا على اليسار، بعدين scroll down. ايوه اي okay okay. ايش في؟ اخيرا وصلنا. okay قاعد اطلع على المركبة. اظن هاي المركبة اللي لازم نصلحها حاليا، صح؟ yep. يلا طلعوا طلعوا. المنظر رهيب والله. هاي شوفوا الافاعي، بسم الله شوفوا كيف ضخمة. okay انا اسف، خلاص لا تشوفيني. والله شغل المصلحين بهالمكان جدا خطر. تخيل عشان اصلح سفينة اروح على كل هالشي وانط كذا. أه؟ okay اي والله okay، كل هذا مشان لقمة العيش. شايفين لقمة العيش شو صعبة. okay بعدين حاليا لازم اني اشغل، اتنزل ال switch، ارفع لي اياه واعدي. okay الحين اطلع. Come take a look at this. اخيرا وصلنا. What a score! It's a real scrapper's payday. I mean, this heap's been هاي سفينة احد ال Jedi. اللي ما يعرف بقصة Star Wars، ال Jedi هم الابطال اللي عندهم فينا يتحكموا بال Force ويستعملوا السيوف ال lightsaber. مو كلهم يعني، عادي اي واحد يستعمل السيف على ما اظن، بس هم اللي عندهم يتحكموا بال Force او شيء من الكلام. فاي اسم اللعبة Jedi Fallen Order، اللي هو سقوط ال Jedi، صح؟ وهو الحين قال انه هاي اخر سفينة لل Jedi، اول سفينة يشوفوها من 5 سنين لل Jedi، انه خسروا وخلاص انقرضوا او شيء من هالكلام. okay العيد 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 العيد. اوه انا قاعد اتحكم. okay شو اسوي؟ شو شو؟ نعم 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 نعم. المفروض اني انزل ولا اخبط في مكان وخلاص؟ لا المفروض اني انزل. طب بس هو المفروض اني اوقف في مكان، غلط اني انزل صح؟ والله ما ادري، انا قاعد انزل الى الافعى والحافظ الله. okay. لا تقلي الافعى تحتنا، لا تقلي الافعى تحتنا. لا تحت مي ولا خلاص بيموت. Use the force. اوه انا من ال Jedi. You okay, bro? I'm all right. Just pinned down. Pilot's gone. شخصيتي من ال Jedi. Just hang on. okay لا القصة شكلها رهيبة. هلا هلا هي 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 هي. You all right? Yeah. شخصيتي قاعد ال Jedi اللي متخفيين وقاعد يصلح حاله، انه لو عرفوا انه هو من ال Jedi راح يذبحوه على ما اظن. Was that you? What, that was the Force, wasn't it? Just forget what you saw, okay? Please No, trust but me. I've seen the stories. I've heard it. There's Bro, bounties out on people I like know. you. I know. Yeah, we're ready. We need to be careful. Yeah. فقاعد يقول له حاليا انه اسكت لا تفضحني، ما يبي الناس يعرفوا انه هو من ال Jedi ولا راح يذبحوه. لا القصة شكلها رهيبة، انه بعد سقوط ال Jedi تلعب شخصية احد الاشخاص اللي متخفي. That before. يا خوي لا تفضح، خلاص ساعدتك، انقذت حياتك، جاي يفتح لي السالفة مع الشرطة. الحين يكون شرطيك واحد ماشي قدامه ولا من هذول اللي لابسين ابيض. خلاص قاعد يقول لك اسكت اسكت اخرس خلاص، او بعدين نسولف مكان مسكر. It's not safe. Maybe you should, you know, disappear. وين راح؟ لا تقول لي راح يفتن علي. تخيلوا. ليك هالحيوان راح يفتن علي. انا ساعدتك يا كلب، او مو يا كلب، خلينا ناديه يا اخطبوط يا مدري شكلك. Where are you going? تكلم معاي. اي ما قاعد يفتح الباب، سكر علي الباب. والله شكله بيفتن علي، كان لازم اخليك تموت. ده احد الاجهزه الاليه تبع ال Jedi صح؟ كيف تغير المكان هيك؟ كيف تغير المكان؟ شو قاعد يصير؟ نعم نعم نعم. وين رحت انا ومين هاد؟ Mark well and listen. Master. Trust only in the Force. Okay، حلم حلم حلم. ما فتن علينا خوينا، اسف ظلمتك. Yeah. Everybody up. اوه ال storm Identification troopers ready. هدول اللي ما يلعب Star Wars هدول هم الاشرار. Move out and line up. هم مو الاشرار، هم جنود عاديين يعني، معظمهم يكونوا ابرياء مضطرين انهم ينضموا للنظام الشرير، بس انه يعني هم الجيش الاشرار. اوه هذا ضابط. هي سفينة جداي صح؟ على ما اظن، ماني متأكد. لا سفينة شريرة هي. شكلها بنتي. ممكن يعرفوا اني جداي؟ عندهم كاميرات؟ Is this all of them? Yes, second sister. Yes, second sister. تخيل عندك اختين، اخت من اخواتك تناديك تحكي لها ايه اختي الاولى، تكلم اختك الثانية ايه نعم اختي الثانية. Failure to turn over this traitor will result in a charge of sedition. ما انتبهت على الكلام، كنت قاعد اسولف. Or everyone present shall face. قالوا انه في واحد خاين منكم. قال يا اما الخاين لازم يطلع الحين يا اما الكل راح يتم اعدامه. I think it's time someone came forward. مو عرفوا انه في واحد جداي، لا واحد خاين. لا راح يضحي بحاله. Best in the galaxy. Then came the Empire. And engineers became scrappers. the workers, they just started getting worked. اوه، مع We all know the truth. ال lightsaber، مع السيف تبع الجدي الخرافي. Too afraid to say it. يلا، ابي اعلق معهم، ابي fight، ابي fight. We're all just expendable. Yes, you are. لا لا لا. No! يا بنت الكلب. This a lightsaber. I found the Jedi! What's that? Checking out the disturbance. Oh, that hurts. Hold it. اسمع يا خوي، هدوء. لا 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 لا، مو جداي، مو جداي، لا لا، إيه انا جداي، امزح. هلا والله، اخيرا اخيرا. Over the comm. هلا لا. Stay sharp. The traitor. Blast him. صد، ايوه. اوه، deflect. Still. لا القم بس. Contact هوب confirmed. هوب. Shoot to kill. اطلقوا اطلقوا اطلقوا، اذا امك رجال اطلق. ايوه ايوه. اوه، سويت له deflect ومات. حلو حلو حلو. Blocking everything. اي والله قاعد اصد كل شيء. القم يا معفن، القم. تعال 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 تعال، اطلق علي. ها، One way out. Okay، لازم انزل تحت ومن ثم اقفز هنا. L1 يطلع السيف. حلو. هلا، السلام عليكم. I chose to rest instead. That's how I prepare. السلام عليكم يا اخوي، اخبارك؟ ان شاء الله بخير. القى، ابلع، اوب اوب اوب. طب ابي اطعن، ابي هيك ادخل السيف بطنه يطلع من ظهره، نفس ما قتلوا صاحبي من شوي. Keep away! I did it! You did it، ايه يا عمي، you did it. ايه لا بس قال I did it. انا جداي، تعرف شو يعني جداي؟ يلا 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 يلا، بسرعة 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 بسرعة. ايوه. Can't run from us. The fugitive comes this way. I'm ready for it. ابلع. اوه، سفينة. Now. بس تطلق لازم اصد. Okay، بس توقف، امشي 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 امشي. تطلق، راحت. هوب. حلو. He's here. I'm ready for you, traitor. ذبحوك سفينتك. لا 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 لا. Shot the coupling out. Okay، والله الوضع صاير خطر نوعا ما. اوب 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 اوب، هي هي هي، والله تعبت، والله تعبت. العيد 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 العيد. اوه، انا قاعد اتحكم، فكرت cutscene. لا لا، اطلع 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 اطلع. Whoa! This is bad. اي والله this is bad، اي والله يا خوي this is bad. لا طب مو تسلكت هذا عشان اموت. السيف السيف. كفو كفو. مين؟ مو مهم مين، المهم اني Who are you? No time! Keep شو no time؟ بركي ادخل السفينة وتذبحيني بعدين. طب okay يلا. لا تعالي، هي نعم نعم. قالت لي تعال ادخل معنا وسحبت علي. okay This can't be good. نعم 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 نعم. طيارة انتحارية هي ولا ايش؟ هي هي والله تفجير داعش، شفتوه؟ افتح افتح. okay نهاية القطار بتكون يعني شيء مو كويس اكيد. اوه okay ساعدوني ساعدوني ساعدوني. اوف. طب تعالي اسحبيني، ايش فيكي؟ ايش فيها هاي؟ مد ايديها، اي تعال تعال بساعدك تعال، وبترجع لورا. ال force ال force، اوب اوب اوب، حلو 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 حلو. والله بدون هالروبوت كنت رحت فيها. اول مرة سحبت علي، ثاني مرة مدت ايديها انه اي تعال بساعدك. اوه شكلها يكون fight رهيب. Perhaps you've had some training after all. Who was your master, Padawan? Someone I killed, perhaps? What Jedi gave their life so that you might live? تعالي بعلمك اي Jedi. تعال. اوه اوه لا هي ما تمزح ما تمزح ما تمزح ما تمزح. تعالي اصبري اصبري. القمي. طب تصد كل ضرباتي، شو اسوي؟ القمي، ايوه خذي. تضربي. okay بكل بساطة اهرب، اصد، وابلعي. second sister اذبحك انت وال first وال third وابوكي وامك وكل. طيب الحين تهجم علي، اصد، بعدين اجي واضرب. القمي انت وال second sister. ضربت مربع. كفو فزع لي هي ولا لا؟ هي الكل قاعدين يضربوا الكل هدول. والله انك مستفزة هاي اللي قاعدة تحاول تساعدني. الحين تجي تمد ايديها قبل ثانية تسحبها. لا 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 لا. اوه طاحت خلاص. والله انها نشبة، والله انها نشبة. ايوه انقلعي بس. يلا يلا سرعة الضوء سرعة الضوء سرعة الضوء سرعة الضوء. حلو شردنا. اوف. Okay, shut that thing off and grab some seat. اللي بيعرف ب Star Wars الطيارات عندهم شغلة اسمها light speed اللي هي السفر بسرعة الضوء، نفس اللي شايفينه حاليا. وصلنا للكوكب بوغانو. Star Wars كأنه شفنا كل الكواكب إلا الأرض. This is Bogano. A Jedi I knew discovered it before the purge. You won't find it on any maps. هالكوكب اللي نحن فيه كوكب الأشرار ما يمديهم يوصلوا عليه، مخفي عنهم. وقالت لي انه هالبرج اللي هنيك هو السر اللي راح يرجع شو اسمه، هو السر اللي راح يرجع نظام ال Jedi او قوتهم. بس في امتحان لازم اعديه عشان ادخل البرج، فخلنا نشوف شو الامتحان. نقاط ونرجع نكمل تطوير. اوه هلا والله. Hey, BD1. I'm Cal. Yeah, I'm okay. I'm just looking for someone. No, not you. I'm اللي ما ادري Star Wars لا I think. الروبوتات هاي مرة cute، تجي تساعدك وهيك، نفس Hold on. نفس الحيوانات. Did you just slice that? Thanks. اوه نعم. طب وانا كيف اطلع يا خوي؟ okay، اتسلق الحشيش. والله اللعبة مصممها جدا يحب شغلة انك تتسلق. The vault Cere mentioned. Whoever I'm supposed to find must be waiting there. خلينا نشوف مين في داخل البرج. Scrapyard. اوه. Hold on, BD1. I'm coming. هي هي هي، ما الروبوت حقي يا حيوان اكله. فكرت اكله. ابلع بس. Brave. You okay? اوه، انكسرت رجله. I can help you with that. Will you let me? صح، شخصيتي اصلا Okay. مصلح، فالمفروض يعرف يصلح لها رجله. Well, your scomplink is busted, but this should help you get moving for now. Okay, try that. The vault. Yeah, that's where I was headed to. Okay. Well, والله مرة cute. first we got. اوه wow wow wow. قطعت كثير اسلاك قبل وعادي، ليش الاسلاك كهربائية؟ اوه. Healing stim. You're full of surprises. خرافي والله الآلي، رمالي إبرة هيل فيها حالي. طيب كيف نبي نطلع على البرج؟ اظن في راح يساعدنا هالشيء. هلا هذا box، loot box. Where are you going? okay، شكل الآلي بيطلع لي منه اشياء. New lightsaber sleeve. اوه نعم يا خوي. Sorry about your scomp link, but standing up to that اوه Bograt, شو المخلوق؟ pretty brave. okay، طحت طيحة بنت كلب بس ما مت. اوه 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 اوه. Run for it! هذا معي ولا؟ قاعد يهاجم الشخص اللي بيضربني. okay bye. الاسحب اسحب روح تقاتل معه. ايوه والله سحب علي كفو. طيب okay شكلنا وصلنا نحن اظن نحن جوا البرج. نعم كيف تحول؟ اوه okay. انط هنا وبعدين هنا. Try again. It's difficult, master. Yes, the path is difficult. حطوا لي فلاش باك لما كان يعلمه But with persistence and the force as your الاستاذ ally, يعلمه على you will استعمال overcome ال force any وكذا. obstacle. هذا هو وصغير. You will master any path. Now, do what you must to reach me. قال اطلع له. هي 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 هي. okay اجي هنا انط وامشي من Black Ops 3. okay بس Black Ops 3 ال wall run، اجي امشي على الحيط وانط هنا. More intensity. okay اوب. Reach my Easy. position. easy يا خوي. اوه حلو. فكولي ability ال wall run. Persistence and the force is my ally. اقدر امشي لمسافات Remembering old طويلة. tricks. okay شباب ابي اعترف اعتراف، انا غشيت، شفت walkthrough على اليوتيوب او واحد قاعد يلعب على اليوتيوب، لانه صراحة قعدت نص ساعة ما نعرف شو ما نعرف شو اسوي. طلع الهدف من هذيك المنطقة كلها اللي رحت لها بس عشان اتعلم كيف امشي على الحيط، وبعدين لازم الحين ارجع فوق وفي منطقة لازم امشيها، يعني كنت لازم ادخل هون اتعلم المشي على الحيط وبعدين ارجع لهون. هي اسف، هي نعم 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 نعم، انا اسف انا اسف انا اسف، انا لا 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 لا، ما بيلحقني صح؟ ما راح يلحقني. والله كان بياكلني بيلتهمني. اوه okay حلو، مصعد حلو. الحين لازم اروح على ال zip line. Zip line المفروض ينط الروبوت، المفروض الروبوت ينط عليه واسوي zip line، هذا المفروض، بس ما قاعد. Okay okay خرسني، قال لي خلاص كل زق تسولف كثير انت. طيب الحين هذا المكان المفروض الحين امشي على الحيط بين هالهضبتين. صراحة لو ما غشيت من اليوتيوب كنت مستحيل اعرف. اخيرا وصلنا البرج، خلينا نشوف شو الشيء اللي قعدت ساعة عليه، ساعة عشان اوصل له. ما كان فينا هي اللي جابتني، ما كان فينا تجي وتنزل طيارة هون. والله منطقة واسعة، طلع كل هالمساحة تنزل الطيارة هون وتقول لي يلا روح. لازم ساعة اقدر انطوط واروح يمين وحيطان واذبح عشان اوصل. Okay تعرفوا لو بس مسح ايده على الباب وخلاص لسكر اللعبة الحين. Okay لا في شيء. الله يستر، الله يستر، ماني شايف شيء. Amazing. Wow كل مكان رهيب والله. قاعد يسوي scan خوينا هاد. You all right, BD? Well done. السلام عليكم. You have passed the test I left behind and gained access to the vault and this recording, one of many encrypted logs stored in the droid. I am Master Eno Cordova. تشرفنا ماستر إينو كوردوفا. قال انه في مثل سر، لا في مثل اوراق او اشياء مهمة لازم اخذها هون. هذا شخص ميت بس مسجل فيديو للشخص اللي راح يقدر يوصل لهالمكان. في مثل اشياء لازم الاقيها هو مخبيها، هالاشياء راح تساعدنا انه نسترجع قوة الجداي او قوة الجداي وشيء من الكلام. بس قال انه لازم يمتحني اختبار، لسه اختبار جوا الكهف هذا عشان اثبت وجودي او اكسب ثقته. Without any purpose, just hiding. Okay شباب، اظن راح نوقف اللعبة هون. Okay شباب، خلاص وقت الفيديو صار جدا طويل وانتم شايفين، ما ادري الحين بعد ما اعمل له edit يمكن يكون نص ساعة او اقل او اكثر شوي. فايه اتمنى يكون عجبكم الفيديو. اذا بدكم يعني اكمل اسوي walkthrough، اذا شفت في دعم على على هالفيديو وناس فعلا بدهم اكمل، راح اسوي جزء ثاني وثالث ونختم اللعبة بالكامل. اذا شفت انه دعم قليل ممكن اسوي تختيم على قناتي الثانية. فايه اتمنى يكون عجبكم الفيديو، اتمنى تكتبوا بالتعليقات هل انتم من لاعبين ستار وورز او لا، او يعني مو شرط من لاعبين، هل انتم مهتمين بسلسلة ستار وورز الافلام المسلسلات الالعاب ولا لا؟ يعني شيء جديد. اظن عدد جدا كبير منكم ما هو مهتم بستار وورز لانه سلسلة قديمة بلشت من عام 1978 77. كان عمري انا كم وقتها؟ كان عمري سالب 25 سنة وهيك شيء تقريبا. فاي اتمنى لا تنسوا تعملوا فيديو بزر ال like وشاركونا بالتعليقات ارائكم. وبس كان معكم شركية وشركي كيشكم دي ان شاء الله. مع السلامة.